بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إخواني أخواتي، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد على قناة الرياضيات، قناة ماتس فور باك. إذا أهلا بكم من جديد في هذه الحصة الجديدة اللي غادي إن شاء الله نطرقوا فيها المقارنة الأعداد الجذرية، لا كومباريزون دي نومبر غاسيونيل. الدرس موجه لتلاميذ السنة الثانية إعدادي. بطبيعة الحال سبق شفنا في الفيديوهات السابقة تعريف بالأعداد الجذرية، أيضا شفنا التساوي والاختلاف ديال العددين الجذريين. ايضا في فيديو اخر تطرقنا للعمليات الاربعه على الاعداد الجذريه: الجمع، الطرح، الضرب والقسمه. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نحاولوا نديروا مقارنه الاعداد الجذريه. غادي نقصدوا بالمقارنه في هذه الخطره واش عدد اكبر من عدد او عدد اصغر من عدد. دونك غادي نتكلموا على المتفاوتات، يعني في اطار الاعداد الجذريه. طبعا باش نشوفوا نقارنوا عددين جذريين هناك تقنيات كثيره باش نشوفوا شكون اللي كبير وشكون صغير من بين عددين جذريين. طبعا الحال من بعد ما غادي نتمكنوا من مقارنه عددين جذريين غادي نطوروا المفهوم ديالنا ونقدروا نرتبوا اعداد جذريه اما ترتيب تزايدي او ترتيب تناقصي. اذا نبداو على بركه الله ونشوفوا الطريقه باش غادي نحاولوا نقارنوا عددين جذريين. دونك غادي نعتبروا واحد العددين جذريين، مثلا ا على بي والسي على دي. Donc A على B و C على D عددين جذريين. A sur B et C sur D sont deux nombres rationnels. Donc on va faire la comparaison de A sur B et C sur D. Comment on va faire pour savoir qui est le plus grand et qui est le plus petit de ces deux nombres rationnels? Donc أول حاجة نقدروا إلا مثلا عطيناكم في السابق مثال ديال الأعداد عادية، مثلا عندك 5 و4 مثلا. إلا بغيت تعرف شكون اللي كبير انك كتقول 5 اكبر منهم مباشره، ولكن راه اش كتحاول دير؟ الا درتي مثلا 5 ناقص 4 تعطيك 1، دونك 1 موجب. الا عطاني الفرق ديالهم عدد موجب راه هذا الاولاني هو اللي كبير، ولكن الا درت 4 مثلا ناقص 5 طبعا 4 ناقص 5 هي ناقص 1، ناقص 1 سالب. اذا اش غنقول ملي كنحصل على الفرق سالب راه الاولاني فيهم صغير، دونك 4 صغر من 5. الا درت الفرق وعطاني حاجه موجبه 5 ناقص 4 موجب، دونك 5 أكبر من 4. طبعا هي نفس المتفاوتة، غير الترتيب ديال العددين تيختلف. 4 صغر من 5 أو 5 أكبر من 4 راها نفس المتفاوتة. أيضا نفس الطريقة نقدروا نستعملوها هنا في الأعداد الجذرية. دونك أول فكرة نقدروا نطبقوها باش نحسبوا باش نتعرفوا على المقارنة ديال العددين الجذريين هي نحسبوا الفرق ديالهم. دونك نحسبوا A على B ناقص C على D. إذا هذه تقنية يعني صحيحة باش تعرف باش يعني توصل للمقارنة ديال عددين جذريين. دونك بطبيعة الحال ديجا عرفنا العملية الأربع، دونك كنعرفو نديرو الفرق ديال عددين جذريين. كنحسبو الفرق بشكل عادي، كنوحدو المقام دونك بي دي، وفي البسط يكون عندي أ في دي ناقص بي في سي. دابا غنشوفو هاد القيمة ديال هاد العدد هذا اللي غنحصلو عليه، إلا كان موجب فراه هذا كبر من هذا، دونك هذا كبر من هذا. إلا كان سالب غيكون هذا صغر من هذا. صافي، هادشي غادي نكتبو بطبيعة الحال. إذا كان دونك سي، دونك هذا الفرق راه هو هذا اللي عندنا أ دي موان بي سي سور بي دي بوزيتيف، إذن أ على بي أكبر من سي على دي. والعكس إذا كان سي أ دي موان بي سي سور بي دي ستريكتومون نيجاتيف، دونك أ sur B est plus petit que strictement plus petit que C sur D. بيان، دونك هذه الطريقة الأولى اللي كنديرو فيها الفرق ديال العددين. إلا لقينا العدد متشابه مزيان الترتيب باش حسبتي الفرق، حيت إلا درتي أ على بي موان سي على دي راه ماشي هي سي على دي موان أ على بي. دونك الترتيب مهم. كنديرو الفرق ديال نسميوهم العدد الأول ناقص العدد الثاني، دونك العدد الأول ناقص العدد الثاني. إذا كان ذلك الفرق موجبا فالعدد الأول أكبر من العدد الثاني، إذا كان الفرق سالبا فالعدد الأول أصغر من العدد الثاني. دونك هذه التقنية كيستعملها الإنسان اللي متمكن من عمليات الأربع على الأعداد الجذرية. ولكن متمكن من عملية الطرح على الأعداد الجذرية فراه يمكن لك تستعمل هذه التقنية هذه باش تعرف العدد الأكبر من العدد الأصغر، ودير طبيعة الحال دير المقارنة ديالك ديال هاد العددين هادو. طيب قلنا غادي هذه التقنية الأولى. التقنية الثانية طبعا الحال ماشي بعيدة على هذه، دونك تقريبا نفس الفكرة غير غنطبقوها بأسلوب آخر. دونك غادي نديرو توحيد المقامين للعددين.
نمشيو لصفحة جديدة. دونك إلا عندي عاوتاني إذا كان لدينا دونك أ على بي و سي على دي عددين جذريين لمقارنة أ على بي و سي على دي نوحد مقامي إما. دونك غادي نوحدو المقامات ديالهم، غنديرو على بي. دونك عندنا المقام ديال هذا بي، دونك غادي نضربو في دي في المقام باش يعطينا نفس المقام. بي في دي وغادي نديرو أ في دي و سي على دي غيولي هو سي في بي طبيعة الحال في المقام ديال الآخر على دي في بي. شكون عندنا المقام واحد بي دي و بي دي. دونك هنا كتبت سي فوا ماشي مشكل، مكاينش فرق. دونك هنا وحدنا المقامات، وفي توحيد المقام غيكون عندنا إشكالية في هاد الأعداد الجذرية، لأن كاين أعداد جذرية موجبة وأعداد جذرية سالبة. دونك اسمعوني مزيان اش غادي نقول. نوحد المقام بحيث يكون المقام موجبا. سطروا عدد موجب. دونك هذا المقام خصو يكون موجب. في المثال غادي نوضحوا هادشي. مثلا الا كان عندي هاد بي سالب و دي موجب، راه درنا الجزء ديالهم اش غيعطيني شي حاجه اللي هي سالبه. دونك هذاك الناقص اللي غيعطيني في البسط في المقام غنديرو في المقام، غنديرو في البسط عفوا، باش يبقى لي المقام عدد موجب صافي. دونك غادي يكون موجبا، يعني بي دي يكون موجب صافي. من بعد ما درت هذه العمليه هذه وانتبه مزيان هذه المساله اللي نبهت لها ديال الموجب، نقارن البسطين فأكبرهما هو أكبرهما بسطا. دونك من غادي المثال غادي يوضح لكم الأمر مزيان كيفاش يعني كيفاش هاد الفكرة ديال نوحدوا المقام ونردوه موجب ونقارنوا البسطين. هاد القاعده هذه يمكن نطبقوها سواء كانت الاعداد موجبه او كانت سالبه. ملي غنقارنوا البسطين، بما ان المقامات متشابهين وموجبين فما غاديش ياثروا على الاشاره ديال العدد ككل. دونك كيبقى الاشاره كتاثر فقط بالبسط. اللي عنده بسط موجب راه والاخر سالب، مثلا الكبير هو اللي عنده بسط موجب. الا كانوا البسطين مع الموجبين فاكبرهما هو اكبرهما بسطا، الا كانوا سالبين راه اكبرهما هو اقربهما الى الصفر. ايضا هذه هي الطريقه الثالثه باش نقارنوا عددين جذريين. ننتقلوا للصفحة مولي ونشوفوا الطريقة التالية عاوتاني مرة أخرى. إذا كان أو لدينا إذا كان أ على ب و سي على دي عددين جذريين فأكبرهما لا بلاتي باش من هنا دابا الطريقة الثالثة بحال نقولوا فيها الحالات، فيها إلا كانوا موجبين معا وإلا كانوا سالبين معا وإلا كان أحدهما موجب والآخر سالب. دونك نحاول نفصل هاد الحالات هادو. إذا كان دونك صراحة غير كتبت عددين عادية، المهم علينا. إذا كان لي أ على بي و سي على دي إشارتين مختلفتين فأكبرهما هو العدد الموجب. إلا كان واحد فيهم موجب والآخر سالب فلو بلو غران هو لو بوزيتيف. سي لان اي بوزيتيف لوطخ نيجاتيف، دونك لو بلو غران سي لو بوزيتيف بيان سور، لأن أي عدد موجب راه أكبر من أي عدد سالب. واحد هو عدد موجب راه أكبر من ناقص مليون اللي هو عدد سالب. دونك إن فوا يكون اختلاف في الإشارة فالموجب أكبر من السالب. إذا كان أ على ب و سي على دي موجبين فأكبرهما هو أبعدهما مسافة عن طبعا كتحطو على المستقيم المدرج اللي فيه الأصل ديالو هو صفر. إلا كان أ على ب هنا طبعا كنتحطو على موجبين والسي على دي هنا، فالمسافة من سي على دي للصفر أكبر من المسافة ديال أ سور بي من الصفر. دونك سي على دي هو الأكبر.
والعكس إذا كانوا سالبين. دونك إذا كان أ على بي والسي على دي سالبين معا، طبعا هنا ركزوا عاد معا، هنا عاوتاني معا، جوج سالبين وجوج موجبين، فأكبرهما هو أقربهما مسافة عن الصفر. هنا بالعكس، إذا هذا هو المستقيم هذا عنده الاتجاه ديال الزائد. دوك عندي الصفر هنا، إلا عندي مثلا سي على دي هنا و أ على بي هنا، فالسي على دي أكبر من أ على بي لأنه أقرب مسافة إلى الصفر من أ على بي. نتمنى تكون يعني المسألة ديال قواعد ديال مقارنة العددين الجذريين واضحة لكم، وننتقلوا بعض الأمثلة باش توضح المسألة أكثر إن شاء الله، وغادي تفهموا كيفاش نديروا المقارنة بالطرق الثلاث اللي قدمناها لكم. إذن غادي نديروا بعض الأمثلة. قارن العددين الجذريين أو ب في الحالة التالية. دوك أو ب عددين جذريين، عندنا 4 تاع الحالات، طبعا غادي نكرروا نفس الحالات ونخدموهم بالطرق الثلاث اللي قلنا ذكرناهم فيما سبق. دوك الطريقة الأولى قلنا كنحسبوا الفرق بين العددين أ و ب. دوك عندنا أ كيساوي ناقص 1 على 2 في المثال الأول، و ب كيساوي 3 على 2. دوك نحسبوا أ ناقص ب أو ب ناقص، غير نتشابهوا لذاك العدد قلنا اللي سبقنا في الحساب ديال الفرق. دوك نديرو مثلا ب ناقص أ هي 3 على 2 ناقص 1 على 2. دونك مغاديش نشرح التفاصيل ديال حساب عملية الفرق، وإنما غادي اللي كيهمنا حنا هو المقارنة ديال العددين، حيت الفقرة ديال طبيعة حل العمليات راه درناها في فيديو سابق. دونك عندي هنا 3 على 2 وعندي هنا واحد القوس، هذا كنعتبروه قوس طبيعة الحال مسبوق إشارة ناقص، وكنتخلصوا من القوس مع تغيير إشارة ما بداخل القوس. كان عندنا داخل القوس ناقص 1 على 2 غيولي زائد 1 على 2، المقام ديجا موحد والبسط غنجمعو البسطين 3 زائد 1. 3 زائد 1 هي 4، دونك هي 4 على 2. 4 على 2 بطبيعة الحال هناك اختزال، 4 هي 2 في 2 على 2. نختزل 1 2 من هنا وهنا، غتبقى لي 2 على 1، و 2 على 1 هي 2، منبقاوش نكتبو 2 على 1. دونك هادي حاول تفاداو هاد الكتابة هادي، كتبو فقط 2. 2 عدد كيدير واش موجب ولا سالب؟ 2 عدد موجب. لقينا 2 موجب، دونك العدد الاولاني اكبر من العدد الثاني. اذا دونك لا كومباريزون هي ان بي، حيت هو اللي سبقنا في الفرق، اكبر من ا. بي اللي هو 3 على 2 اكبر من ناقص 1 على 2. طبعا حنا ماغاديش نستعملوا التقنيه الاخرى، غنمشيو بتقنيه بتقنيه. التقنيه الاولى هي الفرق. قلنا الفرق عطانا ان 3 على 2 اكبر من ناقص 1 على 2، وهذه بطبيعه الحال بديهيه، علاش؟ ان هذا موجب وهذا سالب، دونك الموجب دائما اكبر من السالب، وهذا قلناه مرارا وتكرارا. نشوف المثال الثاني، هي 4 على 5 و ب هي 2 على 3. دونك نحسبوا الفرق ايضا ديال ب ناقص ونختار نديرو ا ناقص ب. ا ناقص ب ارقام اللي اختارتهم عشوائيا، يعني ماشي امثله ديجا عندي عشوائيا فقط حسبتهم. دوك الفرق ديال هاد العددين، دوك باش غير نربح المسافه غادي نحاول ندير داكشي في سطر واحد. دوك 5 في 3 المقام 1 هو 15، 5 ضربنا في 3، دوك 4 في 3 12 ناقص المقام 1 هو دائما 3 في 5 15، 3 الضرب ديالها في 5، 2 في 5 تعطيني 10، دونك هي 12 ناقص 10 على 15. 12 ناقص 10 هي ماذا؟ هي 2. 2 على 15. لاحظ أن 2 على 15 عدد موجب. إذن بما أنه موجب فب أ أكبر من ب. أ اللي هي 4 على 5 أكبر من ب اللي هي 2 على 3. مزيان. شوفوا المثال الثالث. المثال الثالث عندنا فيه عددين سالبين، نحسب ايضا الفرق. مكناش نحسبنا المهم بحال ماشي مشكل في الفروق. نديرو ب ناقص نديرو ا ناقص بحال كما نديرو بجوج، ولكن مكيبقاش لي المساحه الصراحه. دونك نديرو ا ناقص ب مثلا ناقص 2 على 3 ناقص 6 على ناقص 5.
تساوي. أيضا هذا قوس مسبوق بإشارة سالبة، نغير ما إشارة من بداخل هذا القوس بعد إزالة الأقواس بطبيعة الحال. ناقص 2 على 3، دونك هنا كان عندي 6 على ناقص 5، هاد ناقص 6 بطبيعة الحال هذا راه تذكير، 6 على ناقص 5 هي ناقص 6 على 5 هي ناقص 6 على 5. أي كتابة كتبتي من هادو راهم صح، دونك كيتسمى هذا عدد سالب. دونك ملي غنحيدو الإشارة ديال ملي غنحيدو الأقواس وهاد القوس مسبوق إشارة ناقص، فالإشارة ديال الابتداء غيتغير، كان سالب غادي يولي موجب، غيولي زائد 6 على 5. دونك المقام واحد هو 15 ناقص 2 في 5 ناقص 10 زائد المقام واحد هو 15، 5 في 3 6 في 3 18. إذا ناقص 10 زائد 18 على 15، ناقص 10 زائد 18 هي 8 على 15 عدد. هادشي كله عطاني عدد موجب مرات موجب. إذن الأول أكبر من الثاني، أ أكبر من ب، أي أن ناقص 2 على 3 أكبر من 6 على ناقص 5. طيب شوفوا المثال الرابع. دونك نديرو أ ناقص ب، لعل واسع يعطينا سالب أ ناقص ب هي 5 على ناقص 4 ناقص 2 على ناقص 3. دونك نفس الطريقة دائما هاد الناقص حاول نديروها في السطر أو نديروها في البسط باش تجينا يعني الكتابة أجمل. ناقص 5 على 4. إذا هذا بنفس الطريقة، يعني قوس مسبوق بإشارة سالبة، نغير إشارة ما بداخل هذا القوس. كان عندنا سالب ناقص 2 على 3 يولي عندنا موجب 2 على 3. نوحد المقامات، مقام واحد 3 في 4 12، 4 في 3 12، 5 في 3 15 مع الناقص ناقص 15 زائد 3 في 4 12، 2 في 4 8. دونك ناقص 15 زائد 8 على 12 تساوي، دونك ناقص 15 زائد 8 هي كنظن 7 أو ناقص 7. هاد الخطرة عطاني عدد سالب. دونك ناقص 7 على 12 ناقص 7 على 12 سالب، وبالتالي العدد الأول اللي خدينا اللي هو أ أصغر من ب. إذا أ أصغر من ب اللي هو أو 5 على ناقص 4 أصغر من 2 على ناقص 3. نتابع دائما مقارنة العددين الجذريين أو في الحالة التالية دائما يعني اختاريت كما قلت نفس الأعداد نفس القيم، غير غادي نبدل التقنيات. دونك هاد الخطرة غادي نستعملوا تقنية توحيد المقام. دونك on va mettre au même dénominateur et puis comparer. Bien sûr le dénominateur doit être positif comme on a dit au cours. On va comparer les numérateurs. اسمح لي كنحاول في الفرنسي كاين دونك كتهرب لي العربية صراحة بزاف. دونك on va mettre au même dénominateur les deux nombres suivants. Donc on va écrire juste au bleu. Donc A égale moins 1 sur 2. Donc هنا on a déjà les deux nombres qui sont mis au même dénominateur. Donc A égale moins 1 sur 2 et B égale 3 sur 2. Donc cette fois-ci, dans cet exemple-là, on a le même dénominateur. On va comparer les deux numérateurs. Donc on a bien sûr moins 1 et 3. 3 est plus grand. On a 3 est plus grand que moins 1. Ou bien, entre parenthèses, moins 1 plus petit que 3. Donc, le nombre 3 sur 2 est plus grand que moins 1 sur 2. Ou bien, moins 1 sur 2 est plus petit que 3 sur 2. Donc, on a B أكبر من A. أو A أصغر من B. Ça revient au même. Bon, deuxième exemple, on a A égale à 4 sur 5. Bien sûr, ici, c'est le résultat qu'on a obtenu avec la première méthode. Okay? A égale 4 sur 5. On va mettre au même dénominateur, on va multiplier par 3,
qui est le dénominateur du deuxième nombre. Donc 5 fois 3 au dénominateur. Et au numérateur, on va mettre 4 fois 3. Donc 4 fois 3, ça fait 12. Sur 5 fois 3, ça fait 15. Donc A égale 12 sur 15. Et B égale, B c'est 2 sur 3. Qui est égal, on va multiplier par le dénominateur du deuxième nombre. Donc 2 fois 5 sur 3 fois 5. 2 fois 5, ça fait 10. 3 fois 5, ça fait 15. Donc 10 sur 15. On va comparer les deux numérateurs parce qu'on a maintenant le même dénominateur. On a 12 qui est plus grand que 10 ou bien 10 qui est plus petit que 12. Ok, on a 12 plus grand que 10 ou bien entre parenthèses 10 plus petit que 12. Ça se fait pas bien sûr aux examens, mais c'est pour l'explication. Donc 12 sur 15 est plus grand que 10 sur 15 ou bien 10 sur 15 est plus petit que 12 sur 15. C'est-à-dire 12 sur 15, c'est quoi? C'est ça. Donc c'est A. Donc A plus grand que B. Bien, on va passer au troisième exemple. On va faire la même technique. On va mettre au même dénominateur. Donc on commence par A toujours. A égale moins 2 sur 3. Donc on va multiplier par 5 au numérateur et au dénominateur. Donc moins 2 fois, ou bien par moins 5, pardon. Moins 2 fois moins 5 sur 3 fois moins 5. Ça fait moins 2 fois moins 5. Donc négatif fois négatif, ça va me faire un positif. De valeur 2 fois 5, 10. Donc positif fois négatif, ça fait négatif. 3 fois 5, ça fait 15. Donc on a dit qu'on va mettre le dénominateur qui sera positif, donc 15. Ce mois-là, on va le ramener au numérateur. Donc on aura moins 10 sur 15. Pour B, donc كما قلنا غادي نحسبوا نوحدوا المقام ونخليو المقام يكون موجب بوزيتيف. دونك وحدنا المقام عطانا 10 على ناقص 15 هو المقام مشترك الموحد، ولكن هاد ناقص 15 هاد الناقص هادي غنديروها في البسط تعطينا ناقص 10 على 15. Donc pour B c'est 6 sur moins 5. On va multiplier par 3 au numérateur et au dénominateur. Donc 6 fois 3 sur moins 5 fois 3, ça fera 18 sur moins 15. Et de même, on va remettre le dénominateur qui sera positif, ou le moins on va le mettre au numérateur. Bien, on a maintenant moins 18 sur 15. Donc on va comparer, tant qu'on a le même dénominateur, 15, donc on va comparer juste les numérateurs. On a qui est le plus grand, moins 10 ou bien moins 18. Donc moins 10 est plus grand qu'au moins 18. Donc moins 10 sur 15 est plus grand que moins 18 sur 15. Moins 10 sur 15, c'est celui-là. Pardon. Donc si c'est A, donc A est plus grand que B. Voilà, on va passer au quatrième exemple. On va faire la même technique. Donc A égale 5 sur moins 4. On va multiplier par moins 3, pardon. On aura 5 fois moins 3 sur moins 4 fois moins 3. C'est moins 3 bien sûr. Donc 5 fois moins 3, positif fois négatif, ça fera négatif. 5 fois 3, ça fait 15. Négatif fois négatif au dénominateur, ça fera un positif. Donc 4 fois 3, ça fait 12. Donc cette fois-ci, parce qu'on a des dénominateurs qui sont tous les deux négatifs, donc on a obtenu un dénominateur qui est positif. Donc ça fera moins 15 sur 12. Pour B, 2 sur moins 3. donc غادي نضربوا في المقام ديال العدد الثاني. دونك 2 في ناقص 4 وأيضا ناقص 3
غادي نضربوها في ناقص 4. نتحصل على دونك موجب في سالب غيعطيني سالب، القيمة ديالو 2 في 4 اللي هي 8. دونك سالب في سالب بالنسبة للمقام يعطيني موجب، القيمة ديالو 3 في 4 12. دونك نحصلنا على عدد في المقام اللي هو موجب. علاش؟ لأن عندنا المقامين سالبين معا، دونك ملي كنديرو سالب في سالب كيعطيني مباشرة موجب. هنا حصلنا على عددين مقامهما موحدان ذو نفس المقام 12. دونك غادي نحاولوا نقارنوا فقط البسطين ديالهم باش نشوفوا شكون الكبير وشكون الصغير. عندي ناقص 15 بالنسبه ل A كبسط بالنسبه للعدد A، وعندي ناقص 8 بالنسبه كبسط للعدد B. ايهما اكبر، ناقص 15 ام ناقص 8؟ طبعا ناقص 15 اصغر من ناقص 8، وبالتالي ناقص 15 على 12 اصغر من ناقص 8 على 12، وبالتالي العدد الموافق لناقص 15 على 12 هو A أصغر من B. ننتقل الآن للتقنية الثالثة اللي هي يعني المسافة من أو عن الصفر. دائما في فقرة مقارنة عددين جذريين نفس الأعداد بطبيعة الحال كما قلت نقدر نختار نستعملوا التقنية ديال المسافة عن الصفر. دونك لا ديستانس à zéro pour comparer، on va utiliser la distance à zéro pardon pour comparer deux nombres rationnel. Donc on a toujours les mêmes nombres, les mêmes exemples A et B dans les 4 cas. Bien, pour le premier exemple, donc on va tracer ce qu'on appelle la droite graduée. Donc on va essayer de faire la même droite pour travailler sur une droite toujours, pour ne pas faire le travail plusieurs fois. Donc ça sera donc bon la ligne هذه باش ما تبقاش ندير لها هكا. بيان دونك منو نشوفو ندير واحد الخط اخر هنا باش نقسمو هاد الجوج. بيان صافي ماشي مشكل. دونك هادي هي لا دغوات غراديوي. دونك هذا الزيرو مثلا الان دونك 2 3 4 5 6 مثلا 7 وهنا موان 1 2 moins 3 moins 4 moins 5 moins 6 moins 7. دونك هاد التقنيه هذه بطبيعه الحال غتنفع الناس اللي كيعرفوا يعني يوضعوا النقط على المستقيم المدرج، دونك الاتجاه الموجب للاعلى. دونك pour le premier exemple donc on a A égale moins 1 sur 2 et B égale 3 sur 2. دونك غادي نحاولوا نوضعوا هاد الاعداد هادو على المستقيم المدرج. دونك نشوفوا القيمه ديال ناقص 1 على 2 شنو هي. دونك هو ناقص 1 على 2. دونك ناقص 1 على 2 هي ناقص 0.5. دونك هو عدد سالب، دونك غيكون في اتجاه اليسار ديال الصفر، والبعد ديالو عن الصفر يعني 0.5 نص. دونك ما وصلش لناقص 1 وغادي هو ناقص 1. دونك من الصفر وناقص 1 في الوسط ديالو بيناتهم. دونك هنا نديرو هنا هذه مثلا نقطه نسميوها A بالنسبه لنا نسميوها A مثلا. دونك كنعطيو هذه A مثلا B C D وهكذا. دونك هذه هي نمسح هاد دونك هذه هي A صافي. نشوفوا العدد الاخر اللي هو 3 على 2. دونك بالعدد 3 على 2 دونك 3 نبدا عفوا 3 على 2 هي 1.5. دونك كنوضعوا ايضا 1 على 5. دونك 1 هاد الجوج دونك راه اصغر من 2 واكبر من 1. دونك 1.5 كاينه هنا. دونك هذه هي النقطه B. غنشوف المسافه ديال هاد العددين على الاصل ديال المعلم لا على O. دونك كنلاحظوا ان من المسافه ديال B اكبر من المسافه دونك هذه النقطه O. دونك كنلاحظوا ان OB المسافه OB اكبر من OA، وبالتالي العدد الموافق اللي هو B الموافق للنقطه B بطبيعه الحال اللي هو عدد B صغيره اكبر من العدد الموافق للنقطه A اللي هو العدد A. دونك B اكبر من A. بيان هذه الطريقه يعني نقدر نقولوا نسبيا سريعه، ولكن خصك تعرف تموضع الاعداد على المستقيم المدرج. دونك نشوفوا الاعداد المواليه. دونك شنو عندنا هنا؟ عندنا عاوتاني المهم خليهم هذا غادي نبدلوا غير الاسماء ديال النقاط. دونك هنا سميناها A، هنا غنديروا لها B، غنديروا لها مثلا نقطه C، هنا D كبيره، هنا نسميوها E باش يكون اختلاف طريقه F
هادو النقاط اللي غادي نوضعوا في المستقيم باش يكون اختلاف بين النقط. دونك هاد العدد هو هو 4 على 5. الا جيت نحسب العدد 4 على 5 بطبيعة الحال موجب ياك، دونك هذا موجب وهذا ايضا جوج على 3 موجب. 4 على 5 هي 0.8. ملي كنسمع 0.8 او 4 على 5 البسط اصغر من المقام ديك البسط صغر من المقام، دونك العدد اصغر من 1. دونك يكون في هذه البلاصه هذه كاين بين 0 و 1 0.8. دونك غادي نحاول نقسم هذه مثلا 0.5 تجيني هنا 0.6 0.7 0.8. ناخذ اللون مختلف. دونك هذه هي 0.8. دونك هذا هو النقطة سي. دابا نشوفو النقطة دي فين غتجيني بي هو 2 على 3 2 على 3. دونك ايضا بس صغر من المقام، دونك العدد صغر من 1 وبالتالي فهو موجب، دونك محسوب بين 0 و 1 ايضا في نفس لا زون فين تيلعب. دونك القيمة ديالو شتكون؟ دونك 0.666. دونك غتجيني تقريبا هذيك النقطة غتجيني ناخدو اللون الاسود مثلا. دونك قلنا 0.5 0.6 غتجيني هنا. دونك هذه النقطة وكنديرو دي. نلاحظ ان طبعا كنلاحظوا ان او سي المسافة او سي اكبر من المسافة او دي، وبالتالي في العدد في هذه الحالة هذه اكبر من العدد بي. طيب حنا يمكن لكم ترجعوا للامثله السابقه وتشوفوا واش فعلا نفس النتائج اللي وصلنا لهم او لا حصلنا على نتائج مختلفه. دونك باش غير نديروا نمسحوا هذا الشيء اللي درنا في الاول باش يعني يوضح لنا الامثله الاخرى يعني تكون اوضح. بيان نرجعوا دوك الاشارات ديال الصفر فقط ديال الواحد. مزيان ننتقل للمثال الثالث. دونك سي موان 2 sur 3 دونك سي تان نيجاتيف. ايضا بي سي 6 sur moins 5 دونك سي تان نيجاتيف اوسي. دونك يكون جوج في لاكوتي غوش من العدد او من اصل المعلم اصل المستقيم مدرج. دونك ناقص 2 على 3 ديجا حسبنا ديك 2 على 3 هي ناقص 0.666 هو عدد غير غير عشري. دونك ناقص 0.6 غيكون هنا. دونك ناخدو هنا ناقص 0.5 هنا ناقص 0.6 تقريبا مثلا هنا. دونك هادي النقطة سميناها او. بيان نشوفو النقطة اف. دونك بي هو 6 على ناقص 5. دونك 6 اكبر من ناقص 5. دونك العدد هذا اكبر يعني فايت ناقص 1 جهة اليسار اصغر منه بطبيعة الحال، غير هو يعني فايت ناقص 1. دونك يكون من ناقص 1 لهاد الجهة. دونك هو تقريبا ناقص 1 فاصلة دونك 1.5. أو في 1.2 عفوا حيت 10 في جوج خمساوات ناقص 1.2. دونك ناقص 1 ناقص 1.2 ناقص 1.2. دونك نديرو هاد اللون مختلف هنا ناقص 1.2 اللي هو النقطة اف. طبعا كنلاحظوا هنا ان المسافة او اف اكبر من المسافة او وقلنا الا كانوا العددين سالبين فاقربهما للصفر هو الاكبر. دونك المسافة ديالو صغيرة هو او اللي هو راه هو الكبير من بي. ديال في الأعداد السالبة تكون بجوج سالبين تكون العكس تكونش يعني بحال الأعداد الموجبة. بيان شوف المثال الرابع. عندي العدد هو 5 على ناقص 4 هي ناقص 5 على 4 هي ناقص 1.25. دونك نديرو النقطة أيضا في المستقيم ديالنا ناقص 1.25 غادي تقريبا هنا. دونك فايتة هاد اف هادي ناقص 1.25 دونك تجي تقريبا هنا مثال. دونك هادي النقطة جي. شوفوا القيمة ديال بي هي 2 على ناقص 3. دونك 2 على ناقص هي ناقص 3 على 2 وناقص 2 على 3 بحال دونك هي ناقص 0.666 هي النقطة او. دونك بحال النقطة او بحال النقطة اش.
دونك لاحظوا ان المسافه من او لجي كبر من او اش، ولكن هاد العددين جوجهم سالبين، بالتالي فالعدد الموافق للنقطه جي هو الاصغر اللي هو ا، دونك ا اصغر من بي. كنتمنى يعني هذا الفيديو يحمل لكم بعض الفائده وتكونوا استفدتوا منه، وتكونوا تعرفتوا على التقنيات باش نديروا مقارنه عددين جذريين. كنشكركم على المتابعه، نتمنى انكم تشاركوا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم باش هما يستافدوا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كان معكم ابو هدى.